انا تقريبا غنيت زي 5 اغاني للثوره جاهزه. وغنيت هسه ان شاء الله نغني لكم. حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب. حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب. وما معاه الحركه. ومبروك يا شعب الحريه. يعني اولادنا نحن غنينا لهم. والله ده كلام جميل جدا. دي بتخليني انا ما استرسل ولا اسال يعني. كلمات اخونا الشاعر، تحيه له ولاسرته، كلماته والحانه الشيخ محمد عثمان. نعم نحن بنحييه يعني. الكلمات حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب ومدنيه خيار الشعب، وكانت تدخلها معاه شويه وممكن تدخل بعد قلنا مبروك يا شعب الحريه. ميراث الثوره الشعبيه. نعم نسمع حريه سلام وعداله مدنيه ثوره خيار الشعب. ثوره خيار الشعب لهم برضه ندخل المدنيه. طوال. نعم تفضل. حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب. حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب. حريه سلام وعداله والثوره خيار الشعب. مبروك يا شعب الحريه، مبروك يا شعب الحريه، مبروك يا شعب الحريه، ميراث الثوره الشعبيه، ميراث الثوره الشعبيه. شعبي بعد زلة الليل الغاشم فات ولا، ارتاح الشعبي بعد زلة الليل الغاشم فات ولا، ارتاح الشعبي بعد زلة، حارس للخطوات الله، الحارس للخطوات الله، الحارس للخطوات الله، الحارس للخطوات الله، أدانا على حسب النية. كم قاس الشعبي وكم معانا، كم قاس الشعبي وكم معانا، من ظلم يتحول لخيانة، كم قاس الشعبي وكم معانا، من ظلم يتحول لخيانة، الورد الفرهاد يا بخانة، الورد الفرهاد يا بخانة، الورد الفرهاد يا بخانة، عطر ساحاتنا فرايحية. يا فجير الحرية يا زاهي، يا شعب يا آمر يا ناهي، يا فجير الحرية يا زاهي، يا شعب يا آمر يا ناهي، يا فجير الحرية يا زاهي، يا شعب يا آمر يا ناهي، من حقك تفخر وتباهي، من حقك تفخر وتباهي، من حقك تفخر وتباهي، من حقك تفخر وتباهي، سودانك أرض الحرية، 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 سودانك أرض الحرية. الشباب.